تفكروا وتبينوا على أي خط وأي منهج كان الحسين عليه السلام، وعلى أي خط وأي منهج كان أعداؤه. الذين قاتلوا الحسين عليه السلام كانوا على خط حاكمية الناس، وكانوا يقولون بحاكمية الناس. أما الحسين عليه السلام فكان على الخط الإلهي رغم قلة سالكيه، خط حاكمية الله. ومن المؤسف اليوم أن نجد الناس مضللين إلى درجة أنهم يسيرون ويؤيدون خط قتلة الحسين، ثم يدعون أنهم يشايعون الحسين ويذهبون لزيارة الحسين، ويحيون شعائر صورية لا قيمة لها إذا فرغت من الهدف، وهو إحياء الأمر الذي ثار لأجله الحسين عليه السلام، أي حاكمية الله. فما بالك وهم اليوم يقيمون الشعائر الحسينية حاملين راية أعدائه، وهي حاكمية الناس. ومن ثم تكون النتيجة تحريف هدف الثورة الحسينية، وجعل الحسين عليه السلام زورا وبهتانا، مؤيدا وناصرا لحاكمية الناس أو خط الشورى والانتخابات، وما أنتجه هذا الخط الباطل من أمثال يزيد.